سلام خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. اليوم حبيت نبارطاجي معكم فيديو مشترياتي رمضان 2025. كان عفايس هكاك خاصني من قبل الكوزينة وشريتهم، قلت علاش ما نبارطاجيش مع البنات الماعن اللي شريتهم مع الاسعار، هكاك تاخذوا فكرة على الاسعار تاع الماعن. اول حاجة لهنايا شريت هادو سليلات صغار، شريت منهم زوج، الواحدة ب30,000. يديروا فيهم البوراك ولا les frites ولا، المهم شريت منهم زوج. شريت تاني هادي set de table، تاني شريتها ب25,000، شريت غير واحدة برك. شريت هاد المقله تاني بالغطاء نتاعها نتاع الزجاج، ما تلصقش وما تحرقش وجاية نوعية تاعها مليحة يعني ثقيلة. شريتها ب360,000، الحجم تاعها كبير وكما راكم تشوفوا في اليد تاعها جاية نتاع خشب ماشي نتاع نيلو. لهنايا شريت هاد المنظمات نتاع الحبوب ولا نتاع العجائن كيما تحبي نتيا، المهم تنظمي فيهم المصروف نتاعك. جايين ربعة مع بعض، شريتهم ب50,000، جاي من الاكبر للاصغر كيما راكم تشوفوا لهنايا. هادوك زوج الكبار وهذه اقل منهم وهذه صغيرة كامل كيما راكم تشوفوا لهنايا، تنظمي فيهم المصروف نتاعك. شريتهم كيما قلت لكم ب50,000، جاية من الكبيرة للصغيره. لهنايا شريت batteur سايونا، ما على باليش اذا مليح ولا لا، لا اول مرة نشريه، قولوا لي شكون اللي عندها تقول لي اذا مليح ولا لا لا. كيما راكم تشوفوا هنايا هذو يجوا معاه. دروك نفتح لكم تشوفوه معايا، ماشي كبير بزاف وماشي صغير، جاي متوسط. هذا هو الشكل نتاعو كيما راكم تشوفوا لهنايا، شريته ب150,000. كيما راكم تشوفوا لهنايا شريت هذو les verrines، شريتهم ب100,000. البواطه فيها 6 كيما راكم تشوفوا لهنايا الشكل تاعهم تاع ورده. وهذا الصحن تاني شريته كبير ب65,000. وهذا المقله تاني شريته ب90,000 كيما راكم تشوفوا لهنايا. وهادو طراشن تاني شريتهم مع بعض 6 مع بعض ب60,000، الحجم تاعهم كبير. وشريت هاد ال fouet تاني كبير ب15,000. وشريت تاني هاد ال pinceau شريته ب20,000. وهادي تاني شريتها ب10,000. وهاد المغرف تاني تاع السيليكون شريتها ب25,000. وهاد المغرفة تاع الحطب ب10,000. لهنايا شريت هادو les bols صغار، شريت 5 ماشي نتاع الزجاج، الوحدة ب5,000. هادو الكيسان تاني شريت 4 تاع ميلامين. هادو الكيسان تاني شريتهم تاع القازوز، بواطة فيها 6 كيسان. هادو تاني كيما هما غير مختلفين في الرسم. لهنايا نكونوا لحقنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يا رب يكون عجبكم الفيديو نتاع اليوم، نكون افدتكم ولو بالقليل. انتظروني في الفيديوهات القادمة باذن الله، ولكن مع وصفات طبخ راح نغير المحتوى ان شاء الله. انتظروني.